بالله يا جماعه، شكون يعطيني رايه كيفاش piscine هكاك مسيب وما موسخ وما يعومش والصغار ينقزوا على الباريرات ويعوموا؟ بالله شكون ينجم يجاوبني؟ سي عبد الستار، شنو رايك؟ انت مواطن باجي، عيدك مبروك. سنين دايما. بالله اعطيني رايك في الولاية عمره 17 سنه، piscine مهمل وما موسخ، هبط يعوم وتوفى. حتى ما نعطيك حتى rendement وحتى compte rendu. باش شنو احساسك نهار عيد هكا انت؟ لا، بقى البلديه، الحكاية دي تبع البلديه حاجه. نعم. الحكاية دي البلديه. باه. يجي كل صغير عمره 10 سنين يموت فيها، عليه حرام، مش حرام هذا؟ عندنا الجمعة الثاني نبهنا ومشينا لهم وقلنا لهم يا اولاد راهو يلزم. قبل نظام العباد اللي استغلوا فيه تو كي باتوا فيه واسمه فيه، قاعدين يعوموا فيه من قبل بالفلوس بالاولاد الصغار، عليه مسكين. حول ولا قوة الا بالله. ثم حتى معاه زوز اولاد apparemment هربوا، هما اللي علموا. العلم العساس العساس والعلم. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. مش عندنا مفتاح الماء. رشيدة، برا شوف تعرف ولا جاي لا نشوف حسين. حسين. نهار عيد، يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله. مسؤولين ياخذوا في الفلوس، راكدين، ال carburant، المزوت نتاع الكراهب، يمشيو يتشخلوا، ولادنا يموتوا. نبهناهم على الكلاب، نبهناهم على القطاطس، على الجرابه، على الفيران، على الظلام، على الناموس، على الطبع، على الحفر، على كل شيء. وعلى ال piscine زاد. وعلى ال piscine عندي جمعه التالي مشيت لهم هناك، قلت لهم فرغوهم الماء وما راهو ما يجيش هكاك. ال piscine كي يعوموا فيه بالاولاد الصغار. نمشي نشوف الطبيب. يا دكتورة سامحني بالله، دكتورة، دكتورة، ليه كلمة عاش دكتورة، باش مات الوليد؟ نعم. الوليد كيفاش مات، باش مات؟ لا، ما نجمش نعطيه الواحد، اعطيني التشخيص ونعطيكم تقرير. معناها ظاهر اللي هو مات غرق هكا ولا؟ لا، ما نجمش. اهلا، الله يعينك، عيدكم مبروك. ça va، شنو احوالك؟ شنو شبيش باش نقول لك اكثر من اللي مش اكثر من اللي تشوفوا فيه. اولادنا قاعدة تموت وهما ما همش هنا. ها؟ السلام عليكم وعيدكم مبروك. هذا ال piscine اللي مات فيه الوليد توا اليوم نهار عيد، يوم نهار العيد الصغير. الوليد جاء هو وزوز صحابه اخرين يعوموا، زوز صحابه خرجوا ما شافوهوش. apparemment هو فطر وهبط باش يعوم في البقعة الغارقة هذه نتاع 5 متر اللي يعرفوها الباجيه، ما خرجش. علموا العساس، العساس علم الحماية المدنيه. تواكم كنتوا تشوفوا معانا في السبيطار الوليد، هاي البقعة اللي مات فيها. تو بالله قولوا له يا مواطنين، يا مسلمين، يا رب، هذايا ماء، هذايا ماء يعوم، هذايا ماء البلدية ما تفرغوش. شوفوا الوسخ اللي فيه، شوفوا الناموس لونه اخضر، بريكيات، ساشيات، هاي الساشيات، هاوكا الساشيات في الوسط من اللوطه بكله دبابز نتاع شراب وحكوكم تاع بيره، هاكا الدبابز غاديكا. العساس المرة الاخرى قالنا يا ولادي راني ما نجمش وحدي، راهم يطلعوا لي من فوق ال barrière. البلدية في بالها بالموضوع ولا واحد يحرك ساكن عليه. مش حرام عليكم نهار عيد وليد مسكين ما يدريش، لو كان جاي لقاه مثلا ما فيهوش ماء ال piscine هذايا، لو كان جاي لقاه فارغ يعوم، يغطس يعوم يموت، ما يموتش، يمشي يروح على روحه. هذايا هاو يطلع في الناموس حتى للحوم هذه الكل. اتفرج، شوفوا الوسخ، هاو الوسخ، اتفرج، شوف معقول. هاي السلام عليكم.